السلام عليكم متابعيني، شلونكم؟ شلون الصحة؟ وإن شاء الله الصحة والعافية. واليوم عندنا اليوم هذا الروب راح لكم الريان، احنا نسميه ريان، اكو ناس يسمونه ناشف، يسمونه روب ناشف. بس ايش راح اسوي؟ هاي قماش البازي، شوف قماش البازي هاي راح اغسله بالماي، هذا الماي هسه اغسل القماش، هسه هذا الماي القماش بازه غسلته الماي، هذا الماي نظيف. هسه هذا غسلت القماش البازه، راح اسوي اليوم روب الناشف، احنا نسميه الريان، اكو ناس يسمونه روب ناشف. هذا شوفوا متابعيني، شلون عصرته، هذا عصرت الماي القماش، عصرته بالماي. هسه راح اخليه بالمصري، وهذا المصري، هذا المصري، هذا المصري. هسه هذا الروب، شو هذا الروب؟ هذا الروب. هسه نخليه القماش، هسه نقوم عليه، نجيب القماش هذا منا، وهذا منا نجيبه، وهذا منا نجيبه، وهسه نسوي وهذا الناشف. هسه انا شو اسوي؟ راح اعصر بيه منا كلش هذا الماء، شوف الماء مالي. هسه هذا هسه شو اسوي انا؟ هسه راح اشد لنا بصلة. صار عندنا يلا يلا، هذا هسه علقت انا، علقته منه الباكر الصبح، هذا صبح ان شاء الله يصير روب ناشف. معكم الشيف ابو ضياء. هسه اليوم سويت لكم الروب الناشف، اكو ناس يسمونه ريان، اكو ناس يسمونه ناشف. هذا البحر سويته بالليل، هسه الصبح علقته تعليق، وهسه راح اراكم شلون الروب الناشف. وهذا الروب الناشف وشلون صار، هذا الروب الناشف، وهذا يبعه هذا الروب الناشف صار عندنا. هذا طريقة الروب الناشف، علقناه راح بالليل، وهسه الصبح خليته يذيب ماي ماله، وهذا الروب الناشف. شوف شلون صار، معقولة؟ شوف هذا الروب مال الناشف شلون صار، هذا الروب مال الناشف صار، وهذا القماش بازه، هذا شوف شلون صار روب، صار روب ناشف، يسمونه يويان، طريقة يويان. ها هذا شوفون. معكم الشيف ابو ضياء على قناة اليوتيوب، على التيك توك. مشاركاتكم ولايكاتكم الفن.